تضحك عليا. أنا ربيتك غلط. كنت فاكر إن أنا لما أقسى عليك هخليك تخرج للدنيا بصدرك وتعرفت تاخد حقك منها. لكن اكتشفت إن أنا زرعت فيك كل الكراهية دي وخليتها تبقى تاجر مخدرات. تاجر مخدرات. سبتك ترميني في دار المسنين. كنت مستني انك انت تيجي تخرجني. كنت مستني ان قلبك يحن عليا. لكن اكتشفت ان انا قسوتي عليك خلت قلبك حجر. وانا اول واحد دفع الثمن. سامحني يا ابني. بعد ايه؟ اسامحك بعد ايه؟ بعد ما قسوتك ضيعتني؟ هنلاقي حل. هنلاقي حل والله. حتى لو اشيلها عنك. انت بتقول ايه؟ ما هو صعب يا ابني ان انا اشوفك مسجون ولا محكوم عليك باي حكم. حتى لو حكمت ان انا اقول الحكايه كلها تخصني انا لوحدي. بس المهم انك انت ترجع لبيتك وبنتك. سامحني يا ابني على اللي فات وارمي حمولك على كتفي. وانا هشيلها. قادر ان انا اشيلها وهرجع لك بالحل. خلي بالك من نفسك. خلي بالك من نفسك يا ابني.